هو القسم الثاني في قلب الدار؟ ايه. ايش بتسوي؟ ضربه، الله اكبر. اشو؟ ضربوه. يا شباب الله اعلم تشت معه، طلعت دخنه بيضة هنيك وما بين شيء. هون صور انا وابو. شفت الدخنه؟ ها؟ يا شباب هو عم يضرب ابو الدبابة. لا لا لا، قناص. قناص كون؟ قناص قناص قناص، ضربك لفوق يا قناص يا قناص. شايف الخن صار نحن.